كل هذا مع الخصم 12,000 دينار. هلا حبايب، اللي محتاج مكان هادئ وقعده حلوة خليه يبقى وياي بالفيديو. الجميل بهذا المكان كبير وواسع ومطل على الشارع العام، بيه اكثر من شاشة على حجم 65، تقدر تباوع اي مباراة براحتك. واهم شغله بهاي القاعة، القاعة مكيفه مده 24 ساعة. اذا قارنا اسعارنا بغير كافيهات اشوفها كلش زينة. راح انزل لكم مجموعة مشكل واسوي لكم عرض خاص باسمي عليها. تعالوا نتوجه للبارستا نشوف تحضيره للكريب. عاشت ايدك. طبعا الكريب هو راح يجي نوعيتين لكن بنفس الصحن، يجي لفه شكل roll. طبعا عندنا انواع الكريب، اوريو، لوتس، pistachio، نوتيلا. حط ال garnish شيء بسيط على نوتيلا roll. هذا كريب ساعد. طبعا هذا كريب pistachio، وهذا ال garnish مالته شيء بسيط. اسمه بالفستق. الارجيله ال fresh ال VIP، غير مكان ب 25، سويت لكم عرض لمدة اسبوع على 10,000 دينار. كان طلبنا لهذا اليوم نرجيله الماني مع عصير برتقال طبيعي مع عصير الموهيتو والكريب والضيافه مالتهم بسعر 12,000 دينار مع الخصم. وهسه راح نجرب الموهيتو البروكس. wow، فد شيء روعه، لازم تجربوه. محبين العصاير الطبيعية ال fresh، ذكر السعر 2000 دينار مع الخصم. وهسه راح نجرب النرجيله الالماني. بصراحة أكثر شيء يمتازون به النرجيلة الإنجليزي، ضرورة تجربوها بهذا المكان. محبين الحلا، ضروري تنزلون الكريب ال pistachio بالفستق. تعالوا خلينا نجرب الطعم سوا. بصراحة كلش عجبني طعمها، فد شيء مميز. وهسه اجينا للكريب روم، نجرب الطعم. يا سلام، طعم روعة. ايضا طلبت الميلتشيك، كلش عجبني اذوق طعمه. طبعا يجيك بارد كلش طيب. العرض اللي شفتوه لمدة اسبوع من تاريخ الفيديو. اليوم كنا يم بروكس كافيه، عنوانهم كربلاء مجاور جسر الضريبة. ملاحظة، اذا كان عندك سيارة تقدر تخليها داخل الفرع. تحياتي لكم.